ردي جيهان، ردي. إن الرقم المطلوب خارج نطاق التغطية. إن الرقم المطلوب خارج نطاق التغطية. يعطيك العافية. الله يعافيك. صب لك صحن تاكل، أكيد جوعان. لا مو جوعان شكرا، أنا عم دور على جود وما عم يرد على موبايله. بدي إياه بشغلة مهمة، لهيك لازم شوفه بسرعة. ماشي، روح روح وسلم لي عليه بطريقك. بتعرفي وين بيكون؟ وين؟ لا ما بعرف وين بيكون، أنا كمان صار لي زمان ما شفته. يمكن ما بيرد على رقم غريب، خلينا نجرب من موبايلك. بس أنا ما عندي موبايل، ما عندي غير الأرضي. أنا بلشت خاف عليه، بس ما يكون صاير له شيء. معقول يكون صاير له شيء؟ ها؟ اللي هو صاير له شيء؟ أروى؟ ها؟ أكيد صاير له شيء، صاير شيء مع أخي. لا حبيبتي لا تخافي، جود كتير منيح وأنا امبارحة شفته، بس أخذ إجازة. أمي أنا لازم أعرف وينه. وبهالطريقة بدك تعرف وينه؟ اترك البنت بحالها. ليكي أنا بدي أروح. ماشي ماشي حبيبتي، بدي خلص الطبخة وروح. ماشي، تعال معي دقيقة. لك أنت ليش هيك عم تعمل؟ مشان شو عم تخوف البنت على أخوها؟ من غير شي البنت كتير مسكينة، والله عيب عليك اللي عم تعمله معها.